السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة المفيد من كتاب تقدم المفيد من كتاب فكر تصبح غنيا لمؤلفه نابليون هيل. ولد في عام 1883 بولاية فرجينيا، وتوفي في عام 1970 بعد مسيرة مهنية ناجحة كمستشار لقادة الأعمال ومحاضر ومؤلف. ويعد كتابه فكر تصبح غنيا هو أفضل الكتب مبيعا في مجاله على مر التاريخ، حيث بيعت منه أكثر من 15 مليون نسخة على مستوى العالم. يعد هذا الكتاب الأكثر تأثيرا في مجال التوجيه نحو تحقيق الإنجازات الشخصية والاستقلالية المالية. وقد أوحى بسر معادلة هذا الكتاب إلى مؤلفه شخص حقق إنجازات ناجحة في حياته قبل سنوات كثيرة. وقد عملت على تعليم سر المعادلة إلى آلاف الأشخاص من الرجال والنساء الذين استعملوها لمنفعتهم الذاتية. استعمل الرئيس الأمريكي في الحرب العالمية الأولى سر المعادلة السحرية للنجاح هذا، وعممه على كل جندي قاتل في الحرب من خلال تدريب مميز، وخاصة قبل الانطلاق إلى الجبهة. وقد أبلغني الرئيس بنفسه أن هذا السر كان عاملا قويا في جمع الأموال التي احتاج إليها لتمويل الحرب. وهكذا إذا كنت جاهزا للسر تكون قد امتلكت نصفه، وبذلك تدرك النصف الآخر لحظة اقترابه من ذهنك. الفصل الأول: الأفكار هي أشياء ملموسة. قبل سنوات كثيرة اكتشف أحدهم صحة حقيقة أن الرجال يفكرون قبل أن يصبحوا أغنياء. وذلك الاكتشاف لم يأتي في لحظة واحدة، بل جاء شيئا فشيئا، بدءا بالرغبة المشتعلة في التحول إلى شريك تجاري للمخترع الشهير توماس أديسون. ومع بروز تلك الرغبة أول مرة في ذهن ذلك الشخص، لم يكن في وضع يمكنه من العمل على تطبيقها. أولا، لم يكن يعرف السيد أديسون، وثانيا، لم يكن يملك ما يكفي من المال من أجل الوصول إلى حيث يقيم الأخير. ويمكن لتلك الصعوبات أن تكون كافية لإحباط أكثر الرجال عن محاولة تحقيق رغباتهم. لكن رغبة صاحبنا لم تكن عادية. قدم صاحبنا نفسه إلى المخترع في مختبره، وقال له إنه جاء ليشاركه تجاريا في أعماله. وكان انطباع المخترع في أول لقاء له مع صاحبنا كالتالي: لقد وقف أمامي كأنه متسول جوال، ولكن كان يوجد شيء ما في تعابير وجهه أعطاني انطباعا بأنه كان مصمما على الوصول إلى ما يسعى إليه. وهكذا فقد كان صاحبنا مستعدا للشراكة مع أديسون، وكان مصمما على أن يبقى مستعدا لذلك حتى الوصول إلى ما كان يسعى إليه. ولم يقل لنفسه مثلا: ولكن ما فائدة الانتظار؟ ربما يجب أن أغير رأيي وأعمل في مكان آخر. بل قال: أنا جئت إلى هنا لأصبح شريك أعمال أديسون، وسوف أحقق هذا الهدف حتى ولو استغرق ذلك بقية حياتي. وعندما جاءت الفرصة الثمينة ظهرت بشكل مختلف عما توقعه صاحبنا، وذلك في الحقيقة هو سر من أسرار الفرص الثمينة، أي التسلل من الباب الخلفي. في ذلك الوقت كان المخترع أديسون قد أكمل إنجازه في اختراع آلة مكتبية جديدة، وهكذا رأى صاحبنا فرصته الثمينة التي تسللت بهدوء متخفية في آلة غريبة الشكل لم تثر اهتمام أحد سوى المخترع نفسه وصاحبنا. وأيقن صاحبنا أن بإمكانه بيع الآلة المذكورة، فقدم اقتراحه إلى أديسون وحاز على فرصته بسرعة وباع الآلة حقا. وهكذا إذا قسنا رغبة صاحبنا المتسول الأصلية ماليا، نجد أنها جلبت له في نهاية الأمر 2 أو 3 ملايين من الدولارات على بعد خطوات من الذهب. إن أحد أكثر أسباب الفشل هو عادة التخلي عن العمل عند حصول انهزام مؤقت. وأنا أعرف أحد الأشخاص الذين جاءتهم حمى البحث عن الذهب في أيام التنقيب،
فتوجه إلى المنطقة التي تعرف باحتوائها ذهبا في باطنها بهدف أن يصبح غنيا، ولم يكن يعرف أن الذهب الأساسي يكمن أو ينقب عنه في أفكار الرجال وليس في الأرض. توصل إلى اكتشاف وجود المعدن اللامع، ولكنه كان يفتقر إلى الآلات الرافعة إلى السطح، فأعاد ردم المنجم وعاد إدراجه إلى موطنه ليجمع المال المطلوب للآلات، وقد نجح في ذلك ثم عاد للعمل في المنجم. وبعد أول عملية تعدين قام بها أثبتت العوائد أن صاحبنا يملك أحد أغنى مناجم الذهب في البلاد، لكن شيئا ما حصل خلال متابعة التنقيب، حيث لم يعد بإمكانه العثور على أي شيء من خام الذهب، فقرر التخلي عن العمل وباع الآلات إلى رجل عادي مقابل عدة مئات من الدولارات، وعاد إدراجه إلى موطنه للمرة الأخيرة. لكن ذلك الرجل العادي الذي ابتاع الآلات استدعى مهندسا للتنقيب والتعدين، وأبلغه المهندس بأن المشروع السابق قد فشل لأن أصحابه لم يعرفوا بوجود بقع خاطئة في باطن الأرض، وأظهرت تقديراته أنه يمكن الوصول إلى خام الذهب على بعد 3 أقدام فقط، نزولا من المكان الذي أوقف فيه المالك السابق الحفر. وهذا ما حصل حقا، وتم العثور على الذهب مجددا، وجنى ذلك الرجل ملايين الدولارات من الذهب لأنه عرف كيف يعمل بنصيحة الخبراء قبل التخلي عن مشروع التنقيب. الفصل الثاني: الرغبة، نقطة البداية لتحقيق كل الإنجازات والخطوة الأولى نحو الثراء. عندما جاء صديقنا المتسول الذي تحدثنا عنه سابقا لمقابلة المخترع الشهير أديسون، كان يمكن أن يكون شكله شبيها بالمتسول، لكن أفكاره كانت أفكارا ملوكية. لقد مرت 5 سنوات قبل أن تظهر الفرصة التي سعى وراءها صاحبنا، لكنه في كل دقيقة كان يعتبر فيما بينه وبين نفسه أنه شريك للمخترع أديسون، ولقد وضع خطة مكنته من تحقيق ذلك الهدف، وأحرق كل الجسور التي كانت تمثل ماضيه، وثابر على رغبته التي أصبحت الهاجس المهيمن في حياته. واجه طارق بن زياد أحد المحاربين العظام في التاريخ وضعا حتم عليه أن يتخذ قرارا يؤمن نجاحه في ساحة المعركة، وكان على وشك أن يرسل جيوشه ضد خصم قوي متفوق عليه في العدد والعدة. وهكذا أبحر جنوده في سفن إلى بلاد العدو، ثم فرغ السفن من الرجال والعتاد، وأمر بإحراق السفن التي حملتهم، ووجه خطابه إلى رجاله قبل المعركة الأولى قائلا: أنتم تشاهدون السفن تحترق والدخان يرتفع منها، فالبحر من ورائكم والعدو من أمامكم، وهذا يعني أنه لن يكون بإمكاننا العودة من هذه الشواطئ أحياء دون فوز ونصر، ولذلك لا خيار أمامكم سوى الفوز أو الموت. وقد فاز وانتصر رجال ذلك المحارب العظيم، ويجب على كل شخص يريد أن يفوز وينجح في أي ميدان أن يكون أيضا جاهزا لحرق سفنه. 6 وسائل لتحويل الرغبات إلى ذهب. تتكون الطريقة والمنهج الذي يمكنك بواسطتهما تحويل الرغبة والتوقي للثراء إلى مال من 6 خطوات عملية. أولا، ثبت في ذهنك الكمية المحددة من المال الذي ترغب فيها، ولا يكفي القول أريد الكثير من المال. ثانيا، حدد بالضبط ما تنوي أن تقدمه مقابل المال. ثالثا، حدد تاريخا وموعدا معينا. رابعا، ارسم خطة محددة لتنفيذ رغبتك وابدأ فورا في العمل. خامسا، اكتب بيانا واضحا ومختصرا بكمية المال الذي تنوي الحصول عليه، واذكر فيه الحدود الزمنية لامتلاكه، واذكر ما تنوي تقديمه مقابل ذلك المال، وصف بوضوح الخطة التي تنوي بواسطتها جمع ذلك المال. سادسا، اقرأ بيانك المكتوب بصوت عال 2 في اليوم، مرة قبل ذهابك إلى الفراش في الليل، ومرة بعد نهوضك في الصباح. هل يمكنك أن تتخيل نفسك مليونيرا؟ لقد حلم الأخوان رايت
في أحد الأيام بصنع آلة يمكنها أن تطير في الجو، واليوم نرى برهانا في كل أنحاء العالم أن حلمهم كان معقولا. وقد حلم ماركوني بإمكانية استغلال القوى غير الملموسة في الهواء، ويمكن معرفة البرهان بأن حلمه لم يكن دون جدوى من خلال كل جهاز راديو وتلفزيون في العالم. وقد يهمك أن تعرف أن أصدقاء ماركوني حجزوه للفحص في مستشفى للأمراض العقلية عندما أعلن أنه اكتشف وسيلة تمكنه من إرسال رسائل عبر الهواء دون أسلاك أو أي وسائل اتصالات مادية. وهكذا فإن العالم مليء بالفرص الجديدة التي لم يعرفها حتى الحالمون القدماء. أرغب هنا بتقديم القارئ إلى أحد أكثر الأشخاص غرابة بين الذين عرفتهم، ولقد رأيته أول مرة عند ولادته، وقد جاء إلى هذا العالم دون أي إشارة إلى وجود أذنين في رأسه. واعترف الطبيب أن الطفل يمكن أن يبقى أصما وأخرسا مدى الحياة، لكنني تحديت ذلك الطبيب وعارضت رأيه، وكان لي الحق في ذلك لأنني كنت والد ذلك الطفل. كنت على يقين بأن ابني سوف يسمع ويتكلم. كنت متأكدا أنه لا بد من وجود وسيلة، وأيقنت أنني سأجد تلك الوسيلة. وفور وصول الطفل إلى سن مكنه من التعاون والتجاوب معي، كنت أملأ رأسه بالرغبة الحارقة عنده في الاستماع. ومع تقدم طفلي في السن، عندما بدأ يلاحظ الأشياء من حوله، لاحظت أنه يملك درجة معينة من السمع. قمت بشراء فونوغراف للموسيقى، وعندما سمع الطفل الموسيقى أول مرة أصبح في حال من الفرح والمتعة، وسرعان ما استولى على الآلة. وفي إحدى المناسبات سمع الموسيقى مدة ساعتين واقفا أمام الفونوغراف مطبقا أسنانه على علبته. ولم تتوضح أهمية تلك العادة لنا قبل مرور عدة سنوات، لأننا لم نسمع بما يعرف بالموصل العظامي للصوت في ذلك الوقت. وبعد استيلاء طفلي على آلة الموسيقى، اكتشفت أنه يمكنه سماعي بوضوح عند ملامسة شفتاي عظم أذنه. وسرعان ما اكتشفت أن الطفل يستمتع بسماع القصص قبل خلوده إلى النوم. وهكذا بدأت العمل، وابتكرت قصصا مصممة لتطوير قدرته على الخيال والاعتماد على الذات وعلى الرغبة القوية في السمع وبأن يكون طبيعيا. وكذلك نجحت في إقناعه بفكرة أخرى، هي أنه عندما يصبح في سن ما يمكنه أن يبيع الصحف. وعندما وصل طفلي إلى سن 7، أظهر أول برهان بأن طريقتي في توجيه ذهنه وتفكيره كانت مثمرة، حيث طلب مني بإلحاح على مدى عدة شهور أن يبيع الصحف، لكن والدته لم توافق على ذلك. أخيرا تولى ابني زمام الأمور بنفسه، فبعد ظهر أحد الأيام عندما كان في المنزل وحده مع الخدم، تسلق عبر نافذة المطبخ وقفز إلى الخارج وانطلق بذاته، وقد اقترض بعض الدراهم كرأس مال له من أحد البائعين في الحي. وعندما عدت إلى المنزل في تلك الليلة، وجدته نائما في الفراش ممسكا بالمال في قبضة يده. فتحت أمه يده وأخرجت الدراهم وانفجرت بالبكاء. لكن البكاء عند فوز الطفل ليس بالأمر المناسب، ولذلك كان رد فعلي معاكسا، وضحكت كثيرا وبكل مشاعري، لأني عرفت أن جهودي لزرع موقف وسلوك الإيمان في طفلي لم تذهب سدى. لقد رأت زوجتي من خلال ذلك الحدث صبيا صغيرا أصما انطلق في الشوارع وخاطر بحياته لكسب المال، أما أنا فرأيت رجل أعمال صغير شجاعا وطموح ومعتمدا على ذاته. الفصل الثالث: تصور الرغبة والإيمان بتحقيقها هما الخطوة الثانية إلى الغنى. الإيمان هو القائد الكيميائي للعقل. إن مشاعر الإيمان والحب هي الأقوى بين كل المشاعر الإيجابية، وعندما تمزج معا يكون لها تأثير في تلوين وتنويع الفكرة بطريقة توصلها بسرعة إلى العقل الباطني. كيف تطور الإيمان عندك؟
إن تكرار توكيد الأوامر التي تعطيها إلى عقلك الباطني هو الوسيلة الوحيدة المعروفة لحصول التطور الطوعي لمشاعر الإيمان. من المعروف أن الإنسان في النهاية يصل إلى الاعتقاد والإيمان بما يقوله لنفسه، سواء كان ذلك القول صحيحا أو خاطئا. الفصل الخامس: المعرفة المتخصصة، التجارب والملاحظات الذاتية، الخطوة الرابعة نحو الثروة. هناك نوعان من المعرفة: المعرفة العامة والمعرفة المتخصصة. وقد تكون المعرفة العامة بغض النظر عن كميتها وتنوعها قليلة الفائدة في جمع المال. خلال الحرب العالمية الأولى وصفت إحدى الصحف الأمريكية رجل الأعمال الشهير هنري فورد بالعالم الجاهل، فاعترض السيد فورد على ذلك وقاض الصحيفة أمام المحاكم. وخلال المحاكمة طلب محامي الصحيفة استجواب السيد فورد أمام القضاة ليثبت لهم أنه جاهل بشكل رسمي، لكن الجواب الأساسي للسيد فورد عن أسئلة محامي الصحيفة كانت كالتالي: إذا رغبت حقا في الإجابة عن أسئلتك السخيفة، دعني أذكرك بأنني أملك في مكتبي صفا من الأزرار الكهربائية تجعلني أدعو لمساعدة رجالا يمكنهم الإجابة عن أي سؤال. هذا الجواب منطقي جدا وأزعج محامي الصحيفة وأسكت. وأدرك كل من كان في قاعة المحكمة أن جوابا كهذا لا يمكن أن يصدر عن رجل جاهل، بل عن رجل متعلم. بإمكانك الحصول على كل المعرفة التي تريدها. قبل أن تتأكد من قدرتك على تحويل الرغبة إلى ما يساويها ماديا، يجب عليك أن تملك معرفة متخصصة بنوع الخدمة أو السلعة أو المهنة أو الصنعة التي تنوي تقديمها مقابل ذلك المال. وهكذا لا يوجد سعر ثابت للأفكار السليمة، وما يدعم تلك الأفكار هو المعرفة المتخصصة. وتذكر أن الأفكار، أفكارك أنت، هي الموضوع الأساسي، لأنه يمكن الحصول على المعرفة المتخصصة من أي مكان، بينما يتطلب اكتشاف الأفكار بحثا في العمق. الفصل السادس: الخيال، مشغل العقل والخطوة الخامسة نحو الثروة. الخيال هو المشغل أو الورشة التي تصمم فيها كل الخطط التي يضعها الإنسان لإعطاء الدافع أو الرغبة شكلا وإطارا ومسارا تنفيذيا من خلال الوظيفة التخيلية للعقل. وهناك شكلان من أشكال الخيال: الخيال التركيبي، حيث يمكن للإنسان من خلال هذه الوظيفة العقلية أن ينظم المفاهيم والأفكار أو الخطط القديمة في تراكيب جديدة. لكن الخيال التركيبي لا يوجد شيئا أو يضع شيئا جديدا، بل يعمل من خلال مادة الخبرة والتعليم والمراقبة التي يغذى بها. الخيال المبدع، هنا يتصل العقل البشري المحدود مباشرة بالذكاء اللامحدود أو المطلق، ومن خلاله يتلقى الوحي والإلهام، وهو يعمل فقط عندما يكون العقل الواعي عاملا بسرعة كافية، كما يحصل عندما يتحفز الوعي بفعل شعور الرغبة القوية. وكذلك يرتقي الخيال التركيبي أيضا بفعل الاستعمال المتواصل، تماما كما يحصل مع عضلات وأعضاء الجسد. قبل 50 سنة ذهب أحد الأطباء الريفيين على جواده إلى المدينة، ودخل بهدوء إلى أحد المتاجر من الباب الخلفي، وبدأ يثرثر مع الموظف الشاب في المتجر، ودام حديثهما أكثر من ساعة وبصوت خافت. ثم غادر الطبيب المتجر وذهب إلى عربته وجلب إبريقا كبيرا عتيقا وملعقة خشبية كبيرة لتحريك محتويات الإبريق، وأودعهما خلف المتجر. بعد فحص موظف المتجر الإبريق، وضع يده في جيبه وأخرج بعض الأوراق النقدية وأعطاها إلى الطبيب. كانت عبارة عن 500 دولار. وقد فرح الطبيب العجوز ببيع الإبريق العتيق مقابل 500 دولار، وسلم الطبيب إلى الموظف في المقابل قصاصة صغيرة من الورق كتب عليها معادلة سرية.
وكان الموظف يغامر بكل مدخرات حياته من أجل قصاصة ورق وإبريق عتيق. والحقيقة هي أن الموظف مزج التعليمات التي أعطاها الطبيب بمادة لم يكن الطبيب نفسه يعرف عنها شيئا، وكانت تلك بداية الكوكا كولا، والتي أنتجت ذهبا وثروات لا تزال تتدفق حتى اليوم. وتذكر أن أي فكرة تضعها مماثلة في سلامتها ونفعها كالكوكا كولا وقابلة للتقدير من قبل الناس تحمل إمكانية تحقيق حالة مطابقة لمشروع الكوكا كولا وتأثيره في كل أنحاء العالم. ماذا يمكنني أن أفعل لو كنت أملك $1,000,000؟ حيث توجد الإرادة توجد الوسيلة، وهذا القول رواه لي أحد المربين الذي بدأ عمله التربوي في إحدى المدن الأمريكية، فخلال دراسته لاحظ الكثير من العيوب في النظام التربوي، وآمن بأنه يمكنه تصحيح تلك العيوب لو كان رئيسا لإحدى الجامعات. وصمم المربي على تنظيم جامعة جديدة يمكنه فيها تنفيذ أفكاره من دون الأساليب التربوية التقليدية، وقد احتاج إلى $1,000,000 لتنفيذ مشروعه. وكان في كل ليلة يحمل معه الهم إلى فراشه عند النوم ويستيقظ معه في الصباح. وحيث أنه كان فيلسوفا أيضا، فسرعان ما أدرك كما يدرك كل الذين ينجحون في الحياة أن الهدف المحدد جيدا هو نقطة البداية، وكان يمكن له أن يتخلى عن مشروعه، لكن المربي لم يفعل ذلك، بل ما قاله وما فعله كان مهما. في أحد أيام السبت جلست في غرفتي أفكر في طرق ووسائل جمع المال الضروري لتنفيذ خططي، واستنتجت أنني على مدى 2 لم أتمكن من فعل شيء سوى التفكير، وقد جاء وقت العمل. وهكذا صممت في تلك اللحظة وفي ذلك المكان أنه يجب علي الحصول على مبلغ $1,000,000 في غضون أسبوع. لم أهتم كثيرا بالطريقة، فأهم شيء كان عندي هو أنني اتخذت قرارا. وبدأت الأمور تجري بسرعة، فاتصلت بالصحف وأعلنت أنني سأقدم محاضرة في اليوم التالي بعنوان ما يمكن أن أفعله لو كان عندي $1,000,000. وعندما تهيأت لإلقاء المحاضرة أغلقت عيني وتكلمت من أعماق قلبي وروحي عن أحلامي، ولم أتكلم فقط إلى الجمهور المحاضر، بل شعرت أنني أوجه كلماتي إلى الله أيضا. وعندما انتهيت من المحاضرة وقف رجل بهدوء في مؤخرة الحضور وتوجه إلى المنبر ومد يده إلي وقال: أيها المربي، لقد أحببت محاضرتك وأعجبتني، وأظن أنه يمكنك حقا تنفيذ ما قلته للتو. أطلب منك أن تأتي إلى مكتبي في صباح اليوم التالي لأعطيك مبلغ $1,000,000. وأعطاني اسمه وعنوانه. وهكذا استطاع هذا المربي أن يؤسس معهدا للتكنولوجيا يعرف اليوم في الولايات المتحدة بمعهد إيلينوي للتكنولوجيا. وهكذا جاء مبلغ $1,000,000 نتيجة فكرة، وخلف تلك الفكرة كانت الرغبة التي غذاها المربي في عقله على مدى 2 كيف تحول الأفكار إلى أموال نقدية. لاحظ أن الموظف الذي اكتشف الكوكاكولا والمربي أيضا كانا يملكان شيئا مشتركا، فكلاهما أدرك الحقيقة البارزة بأنه يمكن تحويل الأفكار إلى أموال بواسطة قوة الهدف المحدد إضافة إلى الخطط المحددة. وكل البارزين في مجال المبيعات يعرفون أنه يمكن بيع الأفكار قبل بيع البضاعة، وتبدأ قصة كل ثروة كبيرة عمليا في ذلك اليوم الذي يجتمع فيه صانع الأفكار مع بائع الأفكار أو مسوقها ليعمل بانسجام وتوافق. الفصل 7: التخطيط المنظم. تبلور الرغبة في النشاط والعمل هو الخطوة 6 نحو الثراء. كيف تبني لنفسك الخطط وتطبقها؟ أولاً، اصنع تحالفاً مع مجموعة من الأشخاص الذين تحتاج إليهم لصنع وتنفيذ خططك، حيث تستعمل هنا مبدأ المجموعة العقلية. ثانياً، قبل تكوين تحالف المجموعة العقلية أو دماغك المفكر، حدد ما هي المميزات الحسنة والمنافع التي تقدمها أنت لأعضاء هذه المجموعة
مقابل تعاونهم معك، فلا يمكن لأحد أن يعمل لوقت طويل دون تعويض ما. ثالثا، نظم عقد اجتماع مع أعضاء مجموعتك العقلية أو دماغك المفكر مرتين في الأسبوع على الأقل حتى تصلوا معا إلى صياغة الخطة. رابعا، يجب أن تحافظ على الانسجام الكامل بينك وبين كل عضو في مجموعتك العقلية، لأن عدم تحقيق ذلك يوصلك إلى الفشل. أما إذا فشلت خطتك الأولى فجرب غيرها. يجب أن يعني الانهزام المؤقت شيئا واحدا فقط بالنسبة لك، وهو المعرفة الأكيدة بوجود خطأ في خطتك. ولا يمكن لأي شخص يتبع فلسفة هذا الكتاب أن يتوقع جمع ثروة دون المرور بحالات انهزام مؤقت. وعندما تبدأ باختيار أعضاء مجموعتك العقلية المفكرة، اسعى لاختيار أولئك الذين لا يتراجعون أمام الهزيمة. أين وكيف يمكن للإنسان أن يجد الفرص التي تمكنه من جمع الثروة؟ تتوافر فرص جمع الثروات في كل البلدان التي توفر كل أنواع الحريات التي يطلبها أي شخص أمين وصادق. فعندما يرغب الإنسان في الصيد يختار الأرض التي يطير فوقها الكثير من الطيور، وهذا ينطبق على صيد الثروات أيضا. الفصل الثامن: اتخاذ القرارات، التغلب على المماطلة. إن النقص في القدرة على اتخاذ القرار كان في رأس لائحة مسببات الفشل. والمماطلة التي هي نقيض الحسم هي عدو شائع يجب على كل رجل أن يتغلب عليه عمليا. كذلك أظهر تحليل حالات مئات الأشخاص الذين جمعوا ثروات طائلة حقيقة أن كل واحد منهم كان يملك عادة الوصول إلى قرار بسرعة، كما كان تغيير ذلك القرار بطيئا في حالة الحاجة إلى تغييره. الفصل التاسع: المثابرة، الجهد المتواصل والضروري لحث الإيمان، الخطوة الثامنة نحو الغنى. وأساس المثابرة هو قوة الإيمان، والأكثرية من الناس مستعدة لرمي أهدافها والاستسلام عند أول إشارة إلى وجود معارضة أو سوء حظ، والقليل منهم يتابعون الطريق على الرغم من المعارضة حتى الوصول إلى الهدف. لذلك كن مثابرا بغض النظر عن سرعتك والبطء الذي تبدأ به، لأن النجاح يأتي بالمثابرة وليس بالسرعة. الفصل العاشر: قوة الدماغ المفكر أو المجموعة العقلية، القوة الدافعة، والخطوة التاسعة نحو الغنى والثراء. والقوة ضرورية لجمع المال والحفاظ عليه بعد جمعه. دعونا نعرف كيف يمكن امتلاك القوة. فإذا كانت القوة مرادفة للمعرفة، فإن مصادر المعرفة هي كالتالي: المصدر الأول الذكاء المطلق بمساعدة الخيال الخلاق. المصدر الثاني الخبرة والتجارب العملية، وخبرة الإنسان المتجمعة عبر السنين، أو على الأقل ذلك الجزء منها الذي تم تنظيمه وتدوينه. المصدر الثالث الاختبار والأبحاث. اكتساب القوة من خلال مجموعة الدماغ المفكر. يمكن تعريف الدماغ المفكر بأنه عبارة عن تنسيق المعرفة والجهد بروح من الانسجام والتوافق بين شخصين أو أكثر لتحقيق هدف محدد. الفصل الحادي عشر: العقل الباطني، صلة الوصل، والخطوة الحادية عشرة نحو الغنى والثراء. فالعقل الباطني يتلقى ويوثق في ملفاته انطباعات الحواس والأفكار بغض النظر عن طبيعتها، وبإمكانك طوعيا زرع أي خطة في عقلك الباطني، أو زرع أي فكرة أو هدف ترغب في تحويله إلى ما يساويه ماديا. ويعمل ذلك العقل أولا بالرغبات المهيمنة التي مزجت بالمشاعر العاطفية كالإيمان مثلا. الصلاة، تؤدي الصلاة في بعض الأحيان إلى تحقيق ما يصلي الإنسان من أجله، ولو خبرت ذلك في أحد الأيام وتحقق ما صليت من أجله، عد إلى ذاكرتك لتتذكر حالتك الذهنية خلال تلك الصلاة، وسوف تدرك بالتأكيد أن النظرية الموصوفة في هذا الفصل هي أكثر من نظرية. الفصل الثاني عشر: الدماغ، محطة البث والاستقبال الفكري، والخطوة الثانية عشرة نحو الغنى والثراء.
كل دماغ بشري قادر وبطريقة مشابهة لطريقة عمل الراديو على التقاط ذبذبات الفكر التي تطلقها أدمغة أخرى. لقد توصل أحد الأساتذة في إحدى الجامعات الأمريكية جامعة ديوك بعد أكثر من 100,000 اختبار إلى تحديد وجود التخاطر وتوارد الخواطر والاستبصار، وهي القدرة على رؤية ما هو خارج نطاق البصر. والاستنتاج الرئيسي لتلك الأبحاث هو أن التخاطر والاستبصار هما موهبة واحدة لدى الإنسان، وهما الملكة العقلية التي تبصر الورق في العلبة من دون اتصال مادي، وكذلك في الوقت نفسه تقرأ الأفكار الكامنة في عقل شخص آخر. الفصل 13: الحاسة السادسة، مدخل إلى معبد الحكمة. الخطوة 13 نحو الغنى والثراء. والحاسة السادسة هي ذلك الجزء من العقل الباطني الذي عرفناه بالخيال المبدع، وكذلك عرفناه بأنه جهاز الاستقبال الذي تومض من خلاله الأفكار والخطط في العقل، ويسمى ذلك الوميض في بعض الأحيان إحساسا باطنيا أو إلهاما. دع الرجال العظماء يصنعون حياتك وينظمونها. خلال تلك الفترة من عمري لم أبتعد بتاتا عن عادة الإعجاب بالأبطال، وقبل وقت طويل من أي محاولة لي للكتابة أو الخطابة اتبعت عادة إعادة تشكيل شخصيتي من خلال محاولة محاكاة رجال تأثرت بحياتهم وأعمالهم، ومن بينهم إمرسون وباين وأديسون ونابليون ولينكولن وداروين وفورد وغيرهم. وكنت في كل ليلة وعلى مدى سنوات عدة أعقد اجتماعا وهميا مع هذه المجموعة من الرجال الذين كنت أسميهم بالمرشدين غير المرئيين. وتكون الإجراء من التالي: قبل الذهاب إلى النوم في الليل كنت أغلق عيني وأشاهد في خيالي هذه المجموعة من الرجال جالسة معي حول الطاولة، ولم أملك فقط فرصة الجلوس بين هؤلاء الرجال الذين أعتبرهم عظماء، بل كنت فعليا أترأس المجموعة وأهيمن عليها. وكان لي هدف محدد، هو أن أعيد بناء شخصيتي بحيث تمثل تركيبا من الشخصيات المختلفة لأولئك الرجال المرشدين الوهميين. الفصل 14: أشباح الخوف الستة. اعرف مخزون قدراتك ونفسك مع قراءتك هذا الفصل، واعرف ما هو عدد الأشباح التي تقف في وجهك. والمخاوف الستة الرئيسية هي: الخوف من الفقر، الخوف من انتقاد الآخرين، الخوف من المرض وتدهور الصحة، الخوف من فقدان حب شخص ما، الخوف من التقدم في السن، والخوف من الموت. وكل المخاوف الباقية ثانوية ويمكن إدخالها ضمن أي من المخاوف الرئيسية الست. أكثر المخاوف تدميرا الخوف من الفقر، وهذا الخوف يشل ملكة المنطق العقلي ويدمر ملكة الخيال ويقتل الاعتماد على الذات ويقوض أسس الحماس ويمنع المبادرة ولا يشجع عليها، ويقود إلى عدم وضوح الهدف ويشجع التردد والمماطلة والتأجيل، ويجعل من المستحيل تحقيق ضبط النفس. والخوف من الفقر يقتل الحب ويغتال أفضل المشاعر في القلب ولا يشجع الصداقة ويجلب الكوارث بكل أشكالها. أما أعراض الخوف من الفقر فأعراضه اللامبالاة والتردد والشك والقلق والحذر الزائد. وفي نهاية هذا الكتاب أذكرك بأن الحياة هي رقعة شطرنج، وأن خصمك هو الزمن، وإذا ترددت قبل التحرك على الرقعة أو لم تتحرك بسرعة ستخسر حجارتك، لأنك تلعب ضد خصم لا يتحمل التردد. شكرا للمتابعة. لا تنسى مشاركتنا رأيك في التعليقات واقتراح كتب جديدة لإضافتها إلى القناة.